ما تشربش مكمل غذائي مغنيسيوم قبل ما تشوف هاد la vidéo، وبعتها لصاحبك المقلق اللي عنده مشاكل في الرقاد، اللي عنده مشاكل في العضلات، وعنده مشاكل في الجهاز الهضمي تاعو. معكم دكتور سامي زروقي، طبيب جزائري ينشر الوعي الطبي في المجتمع تاعنا، مشارك في مسابقة عربية Digital Creator Award، مسابقة عربية فيها بزاف فئات، من بين هذه الفئات كاين فئة الطب اللي راني مترشح فيها، الجزائري الوحيد بين ثلاث مصريين ومروكي نتنافسوا على لقب افضل صانع محتوى طبي في الوطن العربي. تاكل على ربي سبحانه وعلى التصويت تاعكم، لانه التصويت تاعكم هو اللي قادر يخليني نربح هذا اللقب. donc كاع كيما راكم، روحوا la bio تاعي، ادخلوا في الرابط اللي راني حاطه لتما وصوتوا لي حتى وين تجيكم confirmé باش تعرفوا بلي صوت. اول حاجة لازم تعرفوا بلي المغنيسيوم انواع، كاين واحد الانواع هضرت عليهم، بصح اليوم راح نهضر على زوج مهمين بزاف. واحد واسمه magnésium bisglycinate، معناتها مغنيسيوم مربوط مع une glycine، un acide aminé. هذا الامتصاص تاعو كبير مقارنة مع le magnésium marin اللي مستخلص من البحر، تاع البحر اللي naturel، بصح الامتصاص تاعو اقل. هما les deux ملاح، بصح le bisglycinate، magnésium bisglycinate، مليح للناس اللي عندهم مشاكل في الجهاز الهضمي، و même temps راح يعاونهم باش ينقصوا le stress ويعاون في الرقاد. par contre le magnésium marin اقل امتصاصا، بصح le bienfait تاعو qu'il est naturel ونقدروا نعوضوا به النقص كي يكون خفيف.